بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. شلونكم غوالي؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم صبحت شنو اسوي؟ كل المرقات سويتها، كل الشغلات سويتها، راح اسوي تبسي. المهم فخليت هنا الدهن على النار وقطعت وحدة فقط بوحدة، وراح اكمل وياكم الروتين. ان شاء الله اليوم يعجبكم، يعني بتفاصيل بسيطة بس ان شاء الله تعجبكم. هنا خليت قطع بصل وفلفل، هذا مفرق. شوفوا هذا البصل الاخضر استخدمت اليوم، كلش طيب، نكهته طيبة. هاي قطعة من الطماطة. طبعا هاي بنفس الوقت دا اقلي واسوي، ماكو اسرع من هاي المرقة وابسط من عندها، سبحان الله، اللي هي التبسي. ويا بنات انتو شوفوا تفاصيلها بسيطة بس ماكو اختلاف عليها، الكل يحبها. وطبعا لو كانت عندي قطعة مال هاي شو اسمها، كوسة مدري حج احمد مدري شجر، المهم هم اضيفها وياها، هم كلش طيبة، بس ما عندي. استخدمت الكباب على عروق، بس اضيف معجون ويا البهارات، يعني هاي كلها بنفس الوقت. وراح ارجع اضيف البكيت، يعني ما ادير بال لا اجمع ولا اخلي لي ماعون. شوفوا مباشرة اشيل منه وارفع منه. طبعا حاسة يريد لي اشتري لي هذا تبسي، خاصة قبل رمضان اذا الله سهل، حتى على السريع، لان كان عندي قبق مال قدر وتمارة كسرت لي، استخدم هاي الطاولة الحلوة العميقة، زين انكسر عندي ما شاء الله. هذا ثاني قبق مال القدور ينكسرين. شوفوا بنات وياها صراحة اضيف المعجون طبعا وياي واحمسها، وبعدين اضيف عصير الطماطم. شوفوا تبين نسوي بس على المعجون، بس عصير الطماطم يبقى سخن اكثر. ضفت ملعقتين من المعجون، شوفوا، وخليت مي قبل لا حتى اضيف اللاي، يعني حتى لا تحترق المكونات عندي. شوفوا هاي بين ما يحمس شوي نصي عليه النار ويتقلى الباذنجان عندنا، ياخذ له تشويحه. انا ايش راح اسوي؟ راح اسوي عصير الطماطم. هاي عصير الطماطم، الباذنجان نفس الشي خلصنا منه، نضيفه هم. طبعا هاي راح تحمس على راحتها. هنا بعد ما حمس راح اخلي له مي. شوفوا طبعا كنت مغطيته ومهديه النار عليه. اخلي لها كركم بعد ما ضفنا المي، فلفل اسود، وهاي البابريكا، الفلفل الحلو، ملح. هنا شوفوا المنظر ما شاء الله، كملت عندنا الحمد لله. هنا طبعا سويت تمن عدس وياها، دا ابزل بيه. اريد انظف هاي، اخاف ما اعرف هنا ولا شوف وين اسوي، يعني افرش وهيئ صينية زكريا، احتمال هنا. شوف حاطة المكنسة من البارحة اريد انظفها. طبعا هنا انا خيطت، شوفوا بعدني ما مغلفتهن، يعني مخيطتهن مكملة. شوف مكان هاي ثلاثة سويتهن، بعدني اريد اختار بعد لون بيج، بس اللون البيج احتمال اشتري كامل ويا هذا واسويه بعد، يعني التفاصيل اشارككم وياي بيها ان شاء الله. نظفتها. بس بنات يعني والله لو اقلكم اتمنى يعني احسسكم بالاحساس اللي اني حسيته بيها، فد يعني هيك ملمس حلو. اول مرة، تدرون لوش؟ لانه اول مرة يعني ادوس عليها ملابس جواريب، فكلش حلوة. يعني حسيت انه انا موفقة بهذا الاختيار. روعة روعة، والتنظيف سهل، هيك زلاطة زلاطة صار عندي. هسه اروح على الاستقبال لانه الاستقبال ما منظفتها. خلينا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. نفس الشي، طبعا هذا يلعب هنا. شوف شلون خالن الكرسي، كل ما اشيله يلعب تمارين. سيف الدين ارجع القاه حاطه هنا. المهم هذا اصلا برا، يعني مو مال جوا، ما اعرف ليش الا هو يجيبه. هاي الحبل مالته وقاعدة وكرزه وشوفوا. المهم بس هي ما بيها شي، بس هاي المنطقة ما راح انطيها كلها كنسة، وما اعرف يعني والله وين اخلي، مثل ما قلت لكم الهاي الصينية، اسويها هنا او اسويها بالهول الصغير، هنشوف. هذا الميز كان عندي بالمطبخ بنات، ورفعته لهنا جبته. شوفوا غوالي، وقبل النهاية تريد تضيفين هاي الإضافة ترجع. شوفوا هسه أنا ذبيت حبات مال نص ظرف تقريبا الصغير مال ستيفيا، حتى شوي نكسر الملوحة والحموضة اللي بيه. شو نخلي؟ تردين تضيفين، قلنا هاي الإضافات ترجع لك، بس هي كلش طيبة. دبس الرمان، شوفوا ضفت أقل من نص الخاشوقة، أقل، شوفوا على المي، وراح أخليها. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هي، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد. ماكو 5 دقايق بنات بهاي الخلطة وطفي عليها النار، بس يتلابسن. شوفي صار المي مالتها حلو، المكونات كلها مستوية ومحافظة على نفسها. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هسه حاليا بعد راح يأذن. شوفوا شوفوا المكونات شلون حلوة. نستأنف العمل، كل شي يتوقف. طبعا انا تركت الاستقبال وجيت. شوفوا، اللهم صل على محمد. تمام، واي شي بيدك، اي شي بيدك تركي، لبي النداء الصلاة، اي شي بيدك تركي، لا الشغل يفيد ولا شي، يوم لا ينفع لا مال ولا بنون. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على، الله أكبر كبيرا ولا شيء يعلو عليه، الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. بنات كل شيء بيدك والله العظيم، بس الخبز يقولون، بس الخبز إذا أنت كنتي تخبزين بعد شيء أكيد لازم تكملين خبزاتك، بس إذا سمعتي الأذان قبل توجهي على الصلاة، okay؟ ويرحمنا ويرحمكم رب العالمين برحمة الواسعة. شوفوا بنات، سهمكم ألف ألف عافية يا ربي. هاي مرقتنا، شوفوا شلون حلوة. شوفوا بنات، بعدنا ما جاينا رمضان، بقت بس هاي. شوفوا من شو اسمه بعد ما طلع، قلت البت يضحك وياها. كملنا حافظة كاملة، هاي خالي بس بالفلفلات بيها، وشيشة كاملة من هاي الكبار. بعد لا انتهى، ماكو، خليه على رمضان. هاي اذا طول بعد شهر. نظفت المكان بنات، بس اعذروني التفاصيل ما بينتها كلها. ها ماما، ها حبيبي. شوفوا، لانه طبعا فاصل صار بي، رحت لحمواتي ورجعت، زين، فمثل ما تشوفون. المهم رجعت كملت كنسيت ولمعت الجام، وهاي ان شاء الله. شوفوا هاي الاخيرة مالتها. okay بنات، هنا بعد ما كملنا طبعا، حتى هذه بدلت السطلة ونظفت المغسلة، بس الحمام لسه ما طالع عليه. بس مسحت الباب مالته من الخارج. شغل، بس الحمد لله لحد الآن. ناخذ مكناستنا ونطلع. سمار، أخ يا سمار، بعدنا ما فتحنا المكان استغلت. ايش تسوي؟ تفحص الدكتورة، دا تفحص. ايش تسوين؟ متقنة الدور. ياتي ما بينتكم مشتريات كلش بسيطة، يعني حتى ما تسوى، بس شنو حبيت ابينها لكم على مود. هذا خاله بيه box، شوفوا خاله بيه يعني شراشف. هذا عندي واحد وعجبني استخدامه بالكنتور، فاخذت الثاني. هاي كانوا يبيعون القطعة ب1000 دينار. هذني ملات الثلاجة أو ملات المايكرو وال oven أو شوف شنو يعني عندك بالمطبخ. فأنا أخذت الاثنين، هو قال بوحدة ب1500، أخذتهن اثنينهن ب2500 بنات. هذه الأخضر والأصفر. هاي شايفين البسطيات المقابل عمارة الدهان؟ هذه بنات أخذتهن. الحلو بيهن يبيعوهن ب500، نفسهن والله اللي تنباع بغير أماكن ب1000 دينار وأكثر. هذه وحدة، اكو شغلات على 500 أخذتهن، بس هذه لا، ب1000 دينار. قلت هاي الخبصة كلها واني ما عندي حمرة خدود. مرات الواحد يعجبه يغير، يورد خدوده. المهم هذه القطعة نفسها ترى، بس على حجم أصغر، همات ب500. وش قد حلو حجمها، كلش حلو، بس ب500. هذا احتياط سمارة، بس تشوف اللاصق مالت الجروح. شوفوا، سمعتوا قبل لو هسه ما اعرف شنو قالت ماما، انا ما يلحق عليهم، بس تشوفن رجعيها ماما. هاي مسكارة هيك اخذتها والله ب500، ما اعرف اذا صدق زينة مو زينة. هاي ب500، هذا الجفوف ب500، بس طبعا انه ماكو، يمكن شقلكم ثلاث استخدامات، مرات باستخدامين. اي هاي الفرشة نفسها ب1000 دينار بغير مكان يبيعوها، هاي ب500. حلو بيها اني ما اقدر استخدم بس الناعمة، هذه ناعمة بنات، هذا النوع الناعم، وهذا هم مورد اللي هو الأسماء الجديدة ما شاء الله tint. وهذه كلش حلو لونها بنات. هي صدق هاي سمارة ماخذة هذا المرطب، هذا همات ب500. شوفوا، تريد تفتح لكم سمارة، تريد تعرض لكم. هاي مالت سمارة، فديتك اني. زين، هاي اكو الوان طبعا، اكو حتى على جوزي ما منتبهة. يبوسكم هذا. يبوسكم هذا، اسم الله يمه، اسم الله. ليش اشتريت هاي ملكمة؟ وهاي بلون على المايكرو، على اخذتها اني خضراء، اكو بيها الوان بنات، بس حلو. انا احب هاي الشغلات، واذا ما موجودة اني اخيطها طبعا. مشترياتنا. وبعد جيبي لي الرولة، وين وديتيها ماما؟ ما اسمه، خل اقول لكم من اسوي الفكرة ان شاء الله ابينها لكم. الرولة هاي مالت اللاصق. غالياتي، انتظر منكم تشجيع، واريد تشوفون الفيديو الجاي عن الصينية ان شاء الله باكر. والله اليوم على اساس ابلش ارتب بيها وهاي، وشو احس بنفسي مالي خلق، تعبانة، فاحتمال الصبح اسويها، لانه الانسان ما اعرف من يطلع، يعني سبحان الله تخرب كل اموره. فما راح اباشر، راح انزل لكم هذا الفيديو ان شاء الله. ان شاء الله انزل الفيديو جاي الصبحية اذا كملت، يعني صبحية الضحى على الظهرية. المهم مال الصينية، انتظروا الفيديو الجاي. انتظر من عندكم فعالياتكم الحلوة، كلماتكم الحلوة، لايكاتكم، مشاهداتكم. ربي يوفقكم ويسعدكم جميعا بإذن الله تعالى. ربي ينطيكم مرادكم، وما يضر والدة بولدها ولا بنيتها، ويحفظ بناتنا وأولادنا ويوفقهم، والنجاح بحق لا إله إلا الله.